Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. معكم سونيا ديزاينر. اليوم جبت لكم درس جديد. اكيد كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وقبل ما نبداو الدرس ديالنا ما تنساوش تشاركوا في القناة وديروا جيم وتبارطاجيو لا فيديو. الدرس ديال اليوم هو اوتيل دو سيليكسيون. غادي نشرحوا لي زوتيل ديال لي سيليكسيون. كيف غتشوفوا معايا هنا، كيف كتشوفوا معايا عندنا اوتيل سيليكسيون وعندنا هنا اوتي سيليكسيون ديريكت. غادي نشوفوا شنو الفرق بيناتهم وغنشوفوا هنا لي سيليكسيون كيفاش غنخدموا بهم. اول حاجه ملي كنكليكيو على اوتي سيليكسيون كيف قلنا في الدرس السابق، اون فوا كتسيليكسيوني كيتسيليكسيوني لك كلشي. انا نقرب كيتسيليكسيوني لك الفورم كلشي. هذه مجرد انا درتها غير باش نشرح لكم كيفاش. اون فوا كتسيليكسيوني كلشي. الا بغيتي تسيليكسيوني كل وحده بوحدها كيف قلنا داك النهار خاصك دير ديسوسي باش نعاودو نديرو ديسوسي باش يلا تسيليكسيونيك هذه بوحدها وهذه بوحدها وهذه كل حاجه بوحدها. وهذه عاوتاني تقدر دير عاوتاني ديسوسي كتسيليكسيوني لك هذه بوحدها هذه بوحدها. عاوتاني هذه ديسوسي كتسيليكسيوني بوحدها. هذه تقدر تجريها بحال هكايا، تقدر ديرها هكايا، تقدري ملي كتبغي تكبريها ديما كديري شيفت الت كتكبريها بحال هكا كيما بغيتي كتحكمي فيها. انيلي عاوتاني بغيتي تكوبيها كديري كونترول الت، كدير الت تكوبيها على حسب شحال ما بغيتي. نفس الطريقه هنايا كتسيليكسيوني بوحدها هذه بوحدها. عندك هنا ديما كدير شيفت الت وكتكبر وكتصغرها الحجم اللي بغيتي. هنا بالنسبه للسيليكسيون اوتيل في كيف قلت لكم يعني كتسيليكسيوني كلشي اوتوماتيكمون. اون فوا كتسيليكسيوني راه كيتجمع لكم كلشي، كيحدد لكم هو ديجا كيحدد لكم لا سيليكسيون. فوالا يعني كيجمع لكم كاع السيليكسيون اللي داخل كيجمعوا لكم هوايا. دونك غندوزو للسيليكسيون اوتيل ديريكت. هنا شنو كيدير؟ هنا كيبان لكم هاد لي بوين، تيبانوا لكم هاد لي بوين هنايا. ملي كنسيليكسيوني على هاد اوتيل ديريكت كيعطيو هاد لي بوين. ملي كتسيليكسيوني على اوتيل في ما كيعطيكش هادوك لي بوين، كيحدد لك الفورمه كامله. هنا شنو بغيت؟ بحال مثلا انا بغيت هادي، بغيت انا مثلا نزيد غير هاد الفورمه هادي، مثلا نجرها هنا شويه، بغيت نبدلها. شنو كندير؟ نسيليكسيوني عليها هي بوحدها. الا درت بحال هكا غتمشي ليا كامل. الا درنا السهم بحال هكا ديتها هكا كلها غادي تمشي. لا انا بغيت غير هذيك لابارتي هي اللي بغيت نغير لها الحجم ديالها. شنو كندير؟ كنسيليكسيونيو على البوين. اون فوا كنسيليكسيوني كتولي بوين هنايا مغلوقه وهاد لي بوين كيبقاو مفتوحين بايدين. شتي اون فوا كتسيليكسيوني هنا نقدر نجرها نتحكم فيها كيما بغيت، نديرها على هاد الشكل ولا نديرها على هاد الشكل ولا نديرها على هاد الشكل. حتى لي بوين اخرى كنسيليكسيوني عليها بوحدها وكنعاود تاني نغير الشكل ديالها اللي بغيت، كتبقى تحكم فيها كيما بغيتي. تاني هنايا نفس الطريقه بوين اخرى كتغير الشكل اللي بغيتي، تجيبها هكا تجيبها هكا اللي بغيتي. عاوتاني هاد البوين هنا كتجيب هنا كتغير الحجم او الشكل اللي بغيتي نتا كتغيرو. هذا هو الفرق بين سيليكسيون اوتيل في و سيليكسيون اوتيل ديريكت. اما لا سيليكسيونينا على اوتيل سيليكسيون اوتيل سيل في اون فوا كنسيليكسيونيو هنايا ما كتعطيناش هادوك لي بوين كيف شفنا قبيله، كتسيليكسيوني لك على الحجم كله. فوالا يعني ما كيبقاش لك لانك تقدر تتحكم في هاد لي بوين. مثلا تبغي تغير لها الحجم ولا هادي تبغي تغيرها يعني ما عندكش كيفاش دير. الحل هو انك كتاخد سيليكسيون كيف قلنا اوتيل ديريكت. اون فوا كتسيليكسيوني على الفورم اللي بغيتي كيعطيوك هادوك لي بوين كيطلعوا لك. اون فوا كتسيليكسيوني على البوين اللي باغي تغيرها
كتكليكي عليها هكا وكتغير لها الحجم ديالها كيما بغيتي، كتحكم فيها كيف ما بغيتي. فوالا هادشي بالنسبه للسيليكسيون. شفنا دابا سيليكسيون اوتيل سيليكسيون، وشفنا اوتيل سيليكسيون ديريكت. دابا غنشوفو اوتيل باغيت ماجيك. كتسيليكسيوني شنو كدير هادي. اون فوا كتسيليكسيوني على فورم، شنو كدير كتسيليكسيوني على نفس الفورم اللي ديجا بنفس اللون. حنا دابا مثلا عندنا هاد الخضر والصفر هما ديجا ماسوسيين. اون فوا سيليكسيوني كتهز لك نفس اللون اللي ديجا نتا سيليكسيونيتي عليه. مثلا انا غنجي نسيليكسيوني هنا الزرق، فوالا سيليكسيونيت لينا على هذا الزرق وعلى هذا. علاش ما سيليكسيوناتش هنايا؟ حيت انا هنا ما نديرها ديسوسي. انا غنجمعهم، غنديرو كونترول جي، غنديرو اسوسي كونترول جي، غنجيو هنايا فوالا. اون فوا كتسيليكسيوني على هاد الفورم، كتجي هنايا اوتيل باغيت، كتسيليكسيوني فوالا كتسيليكسيوني على نفس اللون، كتاخد نفس لا كولور اللي يجعلو يكون هنايا بزاف لي فورم فيهم نفس هاد لا كولور. هي اوتوماتيكمون كتسيليكسيوني على نفس اللون اللي عطيتيها هنايا. هيا جمعت ليا نفس اللون اللي كاين هنايا. هذا هو الدور ديال السيليكسيون. اوتيل باغيت ماجيك هذا هو الدور ديالو. هو شنو كيدير؟ كيختار كيسيليكسيوني لك نفس اللون اللي عطيتيه. يعني عطيتيه الروج كيسيليكسيوني نفس اللون روج، عطيتيه الفير كيسيليكسيوني الفير، عطيتيه البلو كيسيليكسيوني البلو. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للسيليف. غندوزو لهاد سيليكسيون. هنا كان عندنا تو. اون فوا كدير كونترول ا كيسيليكسيوني لك الفورم كامل ولا التكست ولا اي حاجه كانت عندك في البلان طرافاي ولا خارج بلان طرافاي. اون فوا كدير كونترول ا كيجمع لك كيسيليكسيوني لك كلشي. يعني اي حاجه ما كيختارش لي كولور ولا نفس لي كولور بحال سيليكسيون باغيت ماجيك ماشي بحالها. هذه لا، اون فوا كدير كونترول ا كيجمع لك لو تكست لي فورم لي زيماج اي حاجه كتسيليكسيوني لك كلشي. فوالا هادشي بالنسبه لي سيليكسيون. هنايا تو سور لو هذا بحال مثلا انا بغيت هاد الفورم، نخليوها حنايا نديسو. بغيت هاد الفورم وبغيت هاد الفورم، بغيتهم هما بوحدهم اللي بقاو ليا في البلان طرافاي. شنو كندير؟ كنمشي هنا سيليكسيون، كندير انفيرس وكنسبريمي، كيبقى ليا هذوك الفورم اللي بغيت انا يبقاو. فوالا هادشي اللي كاين. انا نعاودها كونترول زد. مثلا بغيت انا هاد الفورم وبغيت هاد الفورم، كنجي هنا سيليكسيون انفيرسي وكنسبريمي هداكشي اللي ما بغيتش. كيبقى ليا غير هادوك لي سيليكسيون. يعني هادي بحال مثلا في التكست، يعني بلا تبقاو تمثلوا وتضيعوا في الوقت. يعني هاد الطريقه كتخليو غير التكست اللي باغيين تخليوه، وهي اوتوماتيكمون كيسيليكسيوني لك على داكشي اللي ما بغيتيش. صافي كدير غير سوبريمي كيتسبريما لكم. عندنا حاجه اخرى سيليكسيون اللي هي اوبجي بريسيدون. انا غادي نشرح لكم، نعطيكم هنا شي اكزامبل. بحال مثلا عندنا هنا ريكتانجل، هنا هذا نعطيو لون واحد اخر باش يبان لينا. نعطيو هاد اللون. شنو كندير؟ سيليكسيون اوبجي سويفون. شنو كيدير؟ هو تيسيليكسيوني لك على ديك الفورم اللي تحت. وهنا نزلنا شي فورم واحده اخرى، كنديرو اوبجي بريسيدون كيسيليكسيوني لك على الفورم اللي فوق. هادشي اللي كاين. بقى لينا هاد ايدونتيك. هاد ايدونتيك مهمه بزاف، هي اللي كنخدم بها بزاف
ملي كيكون عندك مثلا مونتاج ديال كارت فيزيت، ولا ملي كتكون عندك يعني بحال مثلا مونتاج كارت فيزيت كتكون فيه 30 كارت فيزيت. يعني مثلا واحد بغيتي تسيليكسيوني على واحد لا كولور، يعني هو تبقى تسيليكسيوني على هذاك الكولور يعني في 30 كارت فيزيت. هذا كيسهل عليك الخدمه بزاف. شنو كيدير هنا اوبجي؟ هنا كنمشيو للكونتور، مثلا بغينا حنايا الكولور دو فون، حنا هنا ما عندناش كونتور غنخدمو، عندنا كولور دو فون. شنو غنديرو هنايا؟ غنسيليكسيونيو على هاد مثلا لا كولور، كنجيو هنا سيليكسيون ايدونتيك كولور دو فون، اوتوماتيكمون كيسيليكسيوني لك على نفس لا كولور. هادي تقريبا غنقولو بحال هي ماشي بحال سيليكسيون باغيت ماجيك تقريبا، يعني كتمشي لك نفس اللون. سيليكسيون تقريبا يعني هي ماشي بحال هادي زايده عليها بزاف د الحوايج. كيما مثلا كيكون عندنا الكونتور، كيكون عندنا الكونتور مثلا حتى هي كتخدم بها، كدير سيليكسيون ايدونتيك كيمشي لك الكولور ديال الكونتور. كيف قلت لكم مثلا كارت فيزيت المونتاج ديالها مثلا 30، عندنا 30 كارت فيزيت في المونتاج، يعني عوض تبقى تسيليكسيوني على داك الكونتور ديال كارت فيزيت باش تحيدو باش يدوز في لامبريسيون، مثلا عندك في النوار كتكليك تسيليكسيوني عليه. وشنو كدير ايدونتيك كولور دو كونتور، اوتوماتيكمون كيجمع لك كاع على دوك الكونتور وكدير سوبريمي، يعني كيسهل عليك الخدمه. عوض تبقى دير شيفت وتبقى دير شيفت وتبقى يعني غتضيع الوقت. هذه كتختصر لك، يعني دغيا كتخدمها دغيا كتسالي المونتاج ديالها. ان شاء الله من قدام غادي نوريكم كيفاش ديروا المونتاج ديال كاد فيزيت. من بعد قبل من اننا حتى نصايبوا الكونسيبسيون هي الاولى، نوريكم كيفاش كتصايبوا الكونسيبسيون ديال كاد فيزيت، كيفاش تخليو الفون بيردي، كيفاش ديروا التكست، كيفاش تغيروا ليه البوليس، كيفاش تصغروه، كيفاش تكبروه. يعني حتى غنوريكم الكونسيبسيون ديال الكاد فيزيت. غندوزو المونتاج. المونتاج هو راه كاين مونتاج يعني جوج طرق. كاين مونتاج اللي كتخدم بالديبلاسمون اللي هي غنوريها لكم، وكاين مونتاج اللي كيخدم بواحد اوتيل هنايا من بعد غنوريه لكم، يعني بطريقه بروفيسيونيل. هو اوتوماتيكمون تيعطيك المونتاج ساهل دغيا، يعني في دقائق قليلة تكمل المونتاج ديالك. الوغ فوالا هادشي اللي كاين. شنو بقات لينا هنايا؟ بحال مثلا هنا سيليكسيونينا على هاد الفورم، جينا هنا سيليكسيون ودرنا هنا هاد اوبجي. انا صراحه ما تنخدمش بها بزاف، ولكن تقريبا بحال مثلا عندك تكست، عندك بزاف ديال التكست كتسيليكسيونيك على كاع لي تكست، يعني كتكليكي على تو لي زوبجي تكست كتعطيك تجمع لك كاع لي تكست. اما صراحه ما تنخدمش بها انا بزاف، اللي كنخدم بها هي ايدونتيك كتجمع، هي اللي كنخدم بها بزاف. يعني كتمشي الكونتور الكولور دو فون وكولور دو كونتور ولا ليبيسور ولا لوباسيتي، حتى هي بحال مثلا لوباسيتي الا كنتي عاطين. كيف قلت لكم دابا هادشي امتى غيبان لكم مزيان؟ يعني من هنا غندير لكم المونتاج ديال كارت فيزيت، غادي نخدم لكم بهاد الايدونتيك، غنخدمها لكم باش تبان لكم اكثر، غتبان لكم في الخدمه اكثر. بحال لوباسيتي عندنا مثلا شي حاجه فيها لوباسيتي، عندنا مثلا 50 فورمه فيها لوباسيتي. اون فوا كتسيليكسيوني على هذيك لوباسيتي كتسيليكسيوني هنايا كتعطيك، كتسيليكسيوني على كلشي كاع اللي فيها لوباسيتي كتجمعها. هنا ما عندناش لوباسيتي. نشرحها لكم ماشي مشكل. غنجي هنا غنقص نعطيها مثلا 50%. نجي مثلا هذه حتى هي نعطيها 50%. هانتوما كتبان لكم بهاد شويه. غنسيليكسيوني عليها، غنجي سيليكسيون ايدونتيك اوباسيتي. شتي شنو دار؟ جمع ليا هادوك الفورمات اللي عطيتهم انا لوباسيتي، ما جمعش ليا هادي ولا هادي ولا هادي. راه كتبان لكم لي سيليكسيون كيفاش غادا. شتي هادي ما داخلاش، داخله غير هادي وهادي وهادي اللي عطيتهم انا لوباسيتي. يعني كيتبع داكشي اللي عطيتيه نتا اللي سيليكسيونيتي ليه وعطيتيه هو اللي كيمشي معاه. كونترول زد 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 زد. دونك غنعاودو نسيليكسيونيو سيليكسيون. هنا عندنا ميموريزي لا سيليكسيون. بحال مثلا كنتي خدام في هاد مثلا هاد الخدمه وبغيتي تقيد السميه ديالها وتخليها مثلا
مثلا نديرو مثلا هاد الفورم، نكتبو عليها فورم 5 باغ اكزومبل. اوكي، شنو كنجيو هنايا مثلا خرجتي ومشيتي مثلا شي بلاصة ومنين رجعتي كتجي اون فوا كتجي كتلقاها مكتوبة هنايا، كتسيليكسيوني هنا كتعطيك الفورمة اللي كنتي خدام بها. فوالا ملي كتجي الا بغيتي تموديفي كتموديفي من هنايا، بحال مثلا بغيتي تموديفي لو نون، بغيتي تغيرو، بغيتي تسوبريميه كتسوبريميه بحال هكايا. اوكي فوالا سيليكسيون ديجا تسوبريمات، مبقاتش طالعة عندنا هنايا الفورم. فوالا هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه اكثر واكثر. وهذا هو الدرس ديال سيليكسيون اوتي دو سيليكسيون. يعني شفنا هاد الاوتيل اللي هي اوتي سيليكسيون في، شفنا هاد اوتي سيليكسيون ديريكت، شفنا هاد اوتي الباغيت ماجيك، وشفنا هاد سيليكسيون اللي هي عندها بزاف المزايا هنايا. يعني هنايا كاين بزاف ديال الحوايج انا اللي كنخدم بهم، يعني مثلا تو كونترول ا، كنخدم بايدونتيك. هادشي اللي كنخدم به. يعني انا وريتكم شي حوايج هنايا اللي وريتكم بحال هاد انفيرسي حتى هي مهمه بزاف. المهم كنتمنى اليوم الفيديو ديالنا يعجبكم، وما تنساوش تابوناو في لاشين، تبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم وحبابكم، وكنتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو كتر. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. يلا باي.